متابعينا الكرام، طيب الله أوقاتكم مع فكرة جديدة وبصمة مفيدة عن موضوع وهو أهم المواضيع: التواشيح اليمنية. عن التوشيحات، ومتى نشأت التوشيحات وفي أي عصر نشأت التوشيحات. نبذة عن التوشيحات: يرجع أصل المؤرخون بأن التوشيحات كانت في العصر الأندلسي الذي نشأها مقداد بن معافى. يعتبر الموشحات فن شعري مستجد من ضروب الشعر الأغاني العربي. وفي عصرنا الحالي كان شخصية بارزة وهو محمد بن حسين عامر، مجدد لهذا المجال. قصة الشيخ محمد حسين عامر، مقرئ حافظ منشد، يعتبر أول مجدد للإنشاد في اليمن، ومن أبرز المؤسسين لجمعية المنشدين اليمنيين، فهو صاحب الصوت الرخيم والعذب والذي ما يهمل علينا رمضان إلا وهو أول المبشرين بهذا الشهر الكريم من خلال تلاوته للقرآن الكريم، وكذلك التسبيح والدعاء والإنشاد. ولد الشيخ العلامة محمد حسين عامر عام 1938 ميلادية في قرية الظواهر، منطقة حيد السواد، مديرية الحدا، تحديدا في محافظة دمار. ونشأ فيه وأصيب بالعمى في عامه الأول وفي الشهر الأول منها تحديدا. مكث في قريته 9 سنوات، وبدأ من خلالها حفظ القرآن الكريم على يد والده الشيخ حسين عامر، ثم اصطحبه أبوه مع أخيه الأكبر أحمد حسين، وكان أعمى أيضا، إلى مدينة صنعاء سنة 1947، فدرس القرآن الكريم، حيث حفظ القرآن وهو في 10 من عمره خلال 1 و4 أشهر. عمل في تدريس القرآن الكريم بعد حفظه، وأسس عددا من مدارس التحفيظ في جامع النهرين في مدينة صنعاء وفي غيرها من الجوامع والمساجد، وأسس مدرسة لقراءة القرآن 7 خاصة قراءة نافع. تخرج على يده الكثير من حفظة القرآن، من أشهرهم المقرئ يحيى الحلحلي والعديد من طلبة العلم والمنشدين. كانت حياته حافلة بالعطاء وخدمة العلم، وقد اشتهر مقرئا من خلال إذاعة وتلفزيون صنعاء وعددا من الإذاعات اليمنية، وعبر أشرطة الكاسيت التي انتشرت، حيث صار من أشهر المقرئين اليمنيين. وفي بداية الستينات بدأت إذاعة صنعاء بالنقل المباشر لصلاة الفجر يوميا من الجامع الكبير بصنعاء كل شهر رمضان، فكان صوته العذب يداوي في ميادين صنعاء، وما زال حتى اليوم تسجيلات صوته تتردد في الآفاق. وإلى جانب ذلك عرف منشدا دينيا في الإذاعة والتلفزيون وفي الأعراس اليمنية التي كان يدعى إليها. أصيب بالمرض وظل يعاني منه حتى مات رحمة الله تعالى عليه وعلى والديه في مدينة صنعاء يوم السبت 15 من رمضان 1419. يا من خلقت الخلق وحصيت العدد، يا واحد ولم يكن له كفوا أحد، يا رب خلقت الملوك بوابها، وبابك المفتوح حاشا يغلق. الآن ابقوا معنا على سؤال الجائزة: وما هي أفكار وآراء المواطن اليمني عن حلقة اليوم؟ أخمن؟ أكرم ضبعان. أكرم من؟ ضبعان. ماذا تعرف عن التوشيحات الإسلامية؟ التوشيحات الإسلامية ما موجودة في الثقافة الإسلامية في الصوفية أغلب شيء. نعم، في الصوفية، ونحن في بلادنا كلهم صوفيين ونقوم بهذه التوشيحات. سؤال الجائزة يقول، ركز معي، سؤال الجائزة يقول: متى ظهرت ونشأت التوشيحات بشكل عام وفي أي عصر؟ هو تقريبا في العصر العباسي.
يعني بس في أي وقت في التحديد في أي سنة في هذا ما أعتقدش إنه في معلومة محددة في هذا المجال. يعني السؤال الثاني، من هو مجدد التوشيحات في عصرنا الحالي؟ مجدد التوشيحات يعني من المنشدين قصدك؟ من هو مجدد التوشيحات؟ وكان نسمع بما أن رمضان قابل على الأبواب كان نسمع قبل الأذان توشيحات وابتهالات رمضانية. أحمد شوقي. هذا أحمد شوقي شعراء عصر. الأخ من؟ أحمد الشرعبي. أحمد الشرعبي. سؤال يقول متى نشأت وظهرت التواشيح بشكل عام؟ ماذا تعرف عن التوشيحة؟ التوشيح اللي هو الدعاء مثلا. نعم، الدعاء، التسبيح، التسبيح، الابتهالات. نعم. بما أنه رمضان قادم الآن، يعني التوشيحات من هم مجددها في عصرنا الحالي؟ يعني الحكومة الحالية. من هو كان بيوشح له؟ كان يدي أناشيد وتواشيح إسلامية دينية رمضانية. والله ما أدري. هل تعرف عن الأستاذ المرحوم محمد بن حسين عامر؟ أحد مجدد هو مع أحد الأشخاص من هنا من الشارع اليمني. السؤال يقول هل تعرف الموشحات وما هي الموشحات ومن هو مجدد الموشحات؟ التوشيح اليمني. والله ما لي علم. ايش اسمك انت؟ اسمي احمد الشميري. يا احمد الشميري، يعني انت تسمع التوشيحات في رمضان، بما ان رمضان داخلي على الابواب، ما هي ارائك وافكارك للتوشيحات وماذا تعرف عنها؟ اذكر لنا نبذة تاريخية عنها او اي شيء. يعني اي شيء التوشيحات هذه نفس الزينة نفس التوشيحات الرمضانية الذي كان يجددها محمد حسين عامر. متى نشأت وظهرت هذه التوشيحات؟ إذا جاوبت على هذا السؤال 10,000 ريال مقدم من بصمة أيمن الروحاني. والله ما لي علم. شكرا. الأخ من؟ عبد الملك أحمد عزام الشاحذي. أهلا يا شاحذي من المحويت صح؟ أهلا وسهلا فوق الرأس، كلنا أخوة. أهلا وسهلا. معنا اليوم نبدأ عن التوشيحات الإسلامية. ما أجمل الصوت في رمضان قبل وبعد الأذانات. أنا أشتي تعرفنا نبذة تاريخية عن التوشيحات وما هي العادات والسواليف التي كان في زمان يعودها. والله يا أخي كانت موجودة سابقا وإحنا ما عاصرنا هذا الموشحات، لكن يحكوا على الأجداد والآباء أنه كان يعني قبل السحور يتم إيقاظ الناس للتسحر بموشحات وبمنادات ينادوا بالطبول، وهذا يعني على سبت يقيموا الناس. وكان قبل الأذان أو المغرب يعني به موشحات دينية تسمع من الجوامع، على أنه زي ما تقول موشحات وأدعية وتقربات إلى الله، يعني قبل الأذان لاستعداد الناس للإفطار. يعني السؤال يقول من هو مجدد الذي نعرف في عصرنا الحالي لهذا الموشحات بشكل عام والتوشيحات والتسبيح؟ يعني في قصتك في وقتنا الحالي محمد حسين عامر أقول. نعم، محمد حسين عامر هو حسين عامر الذي كان لم تغيب عنه الذاكرة اليمنية في أذنانا. هو يعتبر بلبل اليمن، يعني سابقا ولاحقا وخير لاحق له إلى القيامة. وصوته ما يعني يشنف الآذان يعني بصوته، دائما مستمتعين بصوته، ويعني له إيقاع خاص في قلوب اليمنيين. نعم، تحيتي خاصة إليك يا شاحذي. الله يكرمك. متابعينا الكرام انتظروا سؤال ثاني. الله يفتح. يا شاحذي الحين أخذت الجائزة، جيبوا لنا الجائزة. هات الظروف معانا، ناخذ لك 3 ظروف بصمة أيمن الروحاني بقدر الظروف التي نعيشها، وكل واحد وحظه. في جائزة ب5,000، في جائزة ب10,000، في جائزة تضحك، في جائزة يعني تدعي صاحب القناة، وأنت وحظك تختار لك أحد الظروف. الله يوفقك. كل جائزة هي عبارة عن حاجة رمزية، وزي ما تقول تشكر على مجهودك أنت وقناتك وتوصيل رسالتك إن شاء الله. أما الجائزة هي تعتبر رمزية وما فيها نعم. الله يفتح عليك. وهذه الجائزة روحانيها من عادك تتبعنا من بصمة أيمن الروحاني. بصمة أيمن الروحاني الآن نفتحها. بصمة أيمن الروحاني. خذ الجائزة. قري للناس
اشتري صحة ماء. الآن جائزتان، اشتري له صحة ماء هنا بالعافية حبيبي شاهدي. الله يكرمك ويسرنا المقابلة معك يا أستاذي. مع تسليم الجائزة للأخ الشاهدي، وهي أحلى صحة من صنعاء مقدمة من بصمة أيمن روحاني. هنيئا، ما بارد يضل قلبه. هنا بالعافية، تحياتي. تسلم يلا. على الود نلتقي مجددا لكم متابعين الشكر والشوق. انتظرونا في حلقة قادمة وفكرة جديدة، وإلى اللقاء. اشترك، شاهد، تفاعل في قناة أيمن الروحاني ليصل